يا طب روح يسوي عقوبة. الله يلعنك يا فتحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد صباحكم أو مساءكم حسب التوقيت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. فيديوهاتنا اليوم رح أعمل مقلب بأخوي، رح أعمل مقلب بأخوي. أخوي من نوع بحب شاي كتير كتير، بحب الشاي، فأنا من كتر ما بطلب شاي فأنا اليوم هعمل ما فيه مقلب على أساس إني بدي روح إنه أنا هذا فيه شاي، ورح زدت عليه انه شو يحس انه هو احترق من شاي ومن شاي وهيك. فخليكم معي بالفيديو، رح اخذ شوي شوي، رح انا ومرت اخوي طبعا متفقين واخواتي كمان. هلا بدي اثبت الكاميرا في بالغرفة ورح لكم كيف رح نعمل المقلب. خليكم معي للاخير، لا تنسوا لايك اشتراك والتعليق ودعمكم فضلا ولا امرا، وخليكم للاخير. ايه يا اخوي، كيفك؟ شو اخبارك؟ طمني عنك. كيف الشغل اليوم كان؟ شغل منيح اليوم. الحمد لله، الحمد لله يا رب. كان شغل ممتاز. والله الحمد لله كويس والله. ايه والله. فريد. ايه شوفي شو ما في. ليش بيكون في ما في شيء؟ صار الشاي؟ ما سووا شاي هدول؟ وهلا هلا بروح اشوف، لحظة اشوف. استنى. صاروا شاي، ساعتين يسووا شاي، ساعتين يجيبوا شاي. مش هدول. دايما في ساعة هيك الأكل لازم واحد يشرب شاي، شو لك؟ الحياة تسوي شاي. هي لازم. اجت شاي. الله يلعنك يا فتحية. الله يلعنك. ايش عم تسوي؟ عم تصوري؟ احلى مقلب. لا امي لا امي بخاف. لا لا امي لا. لا اله الا الله. على فكرة كلياتنا كنا بنعرف انه هو مقلب. مقلب حلو ولا لا؟ هو فاضي، ليش خفت لهالدرجة؟ ليش ليش؟ عشان مشان تطلب مي؟ شاي مليان. مشان تطلب مي على طول، شاي على طول. بدي اطلب، روحي سوي شاي عقوبة. روحي سوي شاي عقوبة. ما في شاي، ما في. عقدنا من الشاي، عقدنا. عقدتنا من الشاي. حنزل باليوتيوب على فكرة. عملت فيه مقلب. بايخة؟ بايخة لكن. ايش عليه؟ رح اعمل لك فيديو تاني مقلب فيك، رح خليك تقول وين بناتي. وين بناتي؟ شوف شوف شو حسوي شو فيك. بس مين جايبين؟ والله لسه اشوف قلبه، اشوف قلبه. ليش دعم يدق قلبك هيك كتير؟ ليش؟ ليش بقى؟ كيف المقلب؟ حلو ولا لا؟ لا مو حلو. لا حلو. كيف المقلب بابا؟ بابا والله مسجل. كيف المقلب؟ حلو. حلو حلو كمان. كتير حلوة كمان. كثير تمام. كيف المقلب يا بنات؟ حلو كثير تمام. كيف خاف؟ طب سلم على المتابعين طيب. السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ كيف اخباركم؟ كيف احوالكم؟ مقلب حلوة كانت. إيه، حلو. وهذا أول مقلب لك، في مقالب كتير رح تصير لك. جوزك شو بدي فيني؟ روحي. لا أنا زوجي ما بخطي. اخطي انا حرام. اخطي انا دايما انا. بزر عليه حرام. روحي روحي. حرام زوجي، لا لا انا مو حرام. لا انت انا انا عادي. انت صديق طفولتي، يعني في امزح صديق مع طفولتي تعال قتليني كمان. لا بعيد الشر. طيب. الشر. طيب اصدقائي، لهون بيخلص فيديوتنا، ان شاء الله عجبكم الفيديو كمان، ولا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق. وبقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشوفكم فيديو جاي، لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق، والى اللقاء. باي. بس مقلب حلوة كانت. طيب okay okay okay، شو صار شو؟ خلص. يلا bye bye.